Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez très bien. Alors pour aujourd'hui, on va étudier la transcription phonétique du son E, c'est-à-dire quand on va écrire le son E fermé et le E ouvert. Alors كيف ما قلنا اليوم غادي نتعلموا يعني كيفاش نكتبوا الصوتين هاد جوج ديال الأصوات le E qui est fermé et le E ouvert. الفرق بيناتهم بسيط surtout في la prononciation. ها فينا كيكون عندنا لو او فيرمي لي ليفغ اغوندي كيكونوا شنايف يعني مدورين، حتى ها فينا لا ميم شوز بوغ لو او اوفير جوست ها فينا كيكونوا لي ليفغ ايكارتي يعني متباعدين، وها فينا كيكون لابوش شويه مجموع يعني لي ليفغ شويه مجموعين. ها فينا كنفتحوا لابوش الفم ديالنا. Alors, نبداو بلي كا دونك pour le A fermé et le E fermé et le E ouvert. هذه ديما كنلقاوها à la fin d'un mot du mot. نعطيو أمثلة بحال pneu, peu ou bien de. Même on peut écrire le nœud, العقدة, le nœud, ou la feu, ou bien un vœu, synonyme d'un souhait, يعني تمني. نديرو vite fait la transcription, c'est très facile. هي عندنا P, N, وهذه شنو قلنا جاية في la fin ديال الكلمة. غادي نديرو le E fermé. Pour peu, la même chose. Peu, de, voilà, de, veut, voilà le V, feu, et le ne. هاد دي ما كتنطقش à la fin. Même pour deux. Alors, فوقتاش عاوتاني تنكتبوها ونقدروا نقولوا فاش يكون عندنا هاد لاغرافي ديالاش او من فوقها كتكون او، من فوق او كتكون اكسون سيركونفلكس بحال لو مو جون. عندنا جون avec un accent circonflexe كتعني الصيام. le jeûne هو الصيام. le verbe c'est le verbe jeûner. يعني la transcription phonétique ديالها شنو غادي نديرو jeûne. c'est clair. alors اولا فاش كتكون عندنا حالة أخرى suivi de T ou bien Z. هنا خصنا نلاحظوا واحد الحاجه، حتى كنسمعوا الحرف كنسمعوا الصوت ديال تي او بيان زد، اولا كيكون عندنا حتى تي ار تخ ف تخ. احنا نعطيو دي زيكزامبل. الوغ بور لو تي ار نقدروا نقولوا عندنا نوتر ترانسكريبسيون فونيتيك ديالها سي نوتر. نقدروا نقولوا اوسي اون feutre نعطيو شي كلمة فيها تي meute M, le E fermé et le T à la fin. صافي. هذه فاش كتكون عندنا سويفي دو تي او بيان زد. نعطيو الحالة اللي فيها زد بحال heureuse, joyeuse. فينا غادي ندخلو في الحالة ديالاش ديال لو او اوفير مي سو ني با غراف. عندنا لو او ها فينا اوفير او ار. غوز هاد او غادي نكتبوها
fermé. والزاد حقاش هاد التالي هادي كتنطق لنا اونتر دو فويل كتنطق ز. جوايوز لا ميم شوز. فوالا لو جي جوا جوا يو ز. اتفقنا. الوغ عندنا واحد لي كا اكسبسيونيل نقدروا نقولوهم كا اكسبسيونيل هي فاش كتكون عندنا لو مو monsieur et messieurs. Monsieur. Puis on a le mot messieurs. هافينا غادي نديرو monsieur ما كنقولوش monsieur même si on a le on كنقولو me yeux. Et la même chose pour le mot messieurs. Passons maintenant vite fait باش ما نطولوش في la vidéo. عندنا le e ouvert. فوقتاش تنكتبوه دائما فاش كتكون suivi d'un consonne ou bien on a consonne prononcée. Consonne, voilà. كتكون عندنا le e plus consonne prononcée. غادي تقولوا لي ولكن هنا ها حنا عندنا واحد كونسون برونونسي اللي هي تي وعندنا زد ها فينا برونونسي لي دو كونسون هادو راه باغمي لي كا اكسبسيونيل. فيت اتونسيون نعطيو دي زيكزامبل. عندنا مثلا acteur. On a aussi le mot neuf. neuf راه كتعني الرقم وكتعني شي حاجه جديده فيمينان ديالها هي نوف. on a jeune. عندنا jeune ça c'est l'adjectif يعني شي واحد مازال شاب. وعندنا jeune ou bien le verbe jeûner يعني الصيام. كاين فرق بيناتهم في هاد لاكسون سيركونفلكس دونك كيعطي واحد المعنى واحد اخر. نديرو لا ترانسكريبسيون فونيتيك دو اكتور. دابا كي غادي نديرو لهاد او نديروها bien sûr ouvert. Le R ça se prononce, on doit l'écrire. عندنا neuf. Neuf. Et puis on a jeune. هادي راها N. ندوزو un autre exemple. كل ما عطينا لي زيكزامبل بزاف كل ما مزيان. عندنا œuf, le mot œuf. Le mot sœur. لاحظوا معايا شنو كنكتبها فينا. هذه اللي كتكتب او e et u c'est-à-dire le son e. Sœur, un autre mot. Œuvre. Voilà. Œuvre. Et d'autres mots. On a œuvre كيفاش غادي نديرو لها لا ترانسكريبسيون فونيتيك ديالها. غادي نديرو le e ouvert plus f. علاش؟ حقاش عندنا هنايا كاع دي كونسون كي سون برونونسي. عندنا sœur نكتبو s et le r puis œuvre œuvre. عندنا عاوتاني واحد الحالة فاش كتكون le OE c'est-à-dire le E plus il كتعطينا واحد لو سون اللي هو كيتسمى œil. œil بحال un œil. un œil البلوريال ديالها هما les yeux. un œil. transcription phonétique ديالها bien sûr غادي تكون œil et le son يود. عندنا حتى œillère. œillère etc. حتى ديروا لها نتوما لا ترانسكريبسيون. عندنا كذلك فاش كيكون عندنا UE plus il شنو كيعطينا هاد لا برونونسياسيون كتعطينا œil بحال orgueil orgueil accueil
اكوي استقبال، كتستقبل شي واحد. نعطيو ترانسكريبسيون او موان ديال هادي. عندنا لو او اوفير، علاش؟ حقاش تابعها جوج ديال لي كونسون برونونسي. اور غوي لو سون يود à la fin. accueil حتى هي ما فيها باس نديرو لها لا ترانسكريبسيون. accueil accueil لو سون يود. عندنا فاش كيكون كذلك لو مو اوي حتى هي بلس او بلس اي ال. هادو كلهم كيتنطقوا كنسمعوا. انا علاش كنركز على لو سون الصوت اللي كنسمعوه؟ اوي بحال فوي. فوالا عندنا فوي. شي كلمه واحده اخرى دوي et ainsi de suite. نديرو la transcription phonétique de feuille. On a le F plus le E qui est ouvert. œil, feuille. صافقنا. Alors on passe maintenant à un autre cas فاش كيكون عندنا les mots d'origine anglais. سمحوا لي كنكتب بالزربه، يعني الكتابه غادي تكون شويه سافا با. بحالاش؟ بحال لو مو كلوب. كلوب ما كنقولوش كلوب، سي كلوب. on a un autre mot roller. roller. عندنا تيشيرت. تيشيرت. بالنسبه لا ترانسكريبسيون فونيتيك دو شاك مو كلوب كنديرو ك ال اب او ouvert et le B. roller R. عندنا فينا deux L c'est-à-dire deux consonnes. غادي نديرو O ouvert roller. Pardon, j'ai oublié le L. roller. عندنا aussi t-shirt. تي حنا كنكتبو شنو كنسمعو، واخا مكتوبه فينا ت، مي في لا برونونسياسيون انجليز كنقولو تيشيرت. تي شيرت. Et voilà. Je vais récapituler. Donc وقتاش نكتبو لو او فيرمي؟ فاش كتكون عندنا à la fin du mot بحال لو مو pneu peu de ne feu veut كنديرو هاد سامبول هذا. فاش كيكون عندنا لاغرافي او يو من فوقها، من فوق ديك او اكسون سيركونفلكس جون، غالبا كنلقاو هاد الكلمه. اولا كتكون عندنا متبوعه بالتي او بيان زد بحال نوتر موت اوروز جوايوز انسي دو سويت. بالنسبه لاو اوفير يعني كتكون عندنا او بلس كونسون برونونسي، ماشي تكون بحال هذه. ها هي عندنا واحد كونسون ولكن il ne se prononce pas. بحال acteur عندنا R à la fin qui se prononce، عندنا F à la fin qui se prononce. donc هادو كاملين غادي نديرو لهم le E ouvert. فهاد الشيء اللي هضرنا عليه دابا ما عدا الا كانت متبوعه بلا كونسون تي او بيان زد او بيان تغ نوتر فوتر. ندوزو فاش كتكون عندنا اوي كوم ان اوي او او بلس اي ال. فاش كتكون عندنا اوي اورغوي اكوي. عندنا اوي اوسي اون فوي دوي. ou les mots d'origine anglais comme club, roller, t-shirt. بالنسبة لهاد لا لوسون سي تري سامبل، سي تري فاسيل، وكنتمنى انكم تنوطيو كيف العادة. انا جانسيست تاخد اجندا، وهاد الدروس كاع اللي شفناهم، هاد ترانسكريبسيون فونيتيك اللي هي لي سون اللي شفناهم من قبل، كتبهم في اجندا وكل مرة رجع ليهم
حاول تاخد دي فراز خدمهم وقبلتك ديك لاجوندا وترجع لك اكسبسيونيل وانت غادي. دونك ان شاء الله حتى تتمكن، حتى تولي انت بوحديتك كتشوف كتقرا شي تكست اوتوماتيكمون غير في دماغك خدام كدير له ترانسكريبسيون فونيتيك بلا ما تشعر. دونك ما تنساوناش في ابوني وواحد جيم الا عجبكم بيان سور المحتوى، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. اي بون فان جورني، او ريفوار.